يا ربي أنا كيف هلأ هيك بدي أصير من أكبر رجال أعمال من دون ما أتعب ولا أشتغل ولا أسوي أي شيء، بس بدي يعني بس بدي هاي الشغلة الصغيرة يا ربي، يعني بس بدي عمارة كبيرة يعني، وكمان فيها 10 طوابق وخمس، وبكل طابق فيه 5 شقة، وكل شقة فيها 5 غرف، ويكون فخامة يعني. يا ربي بس هيك، بس هيك يعني ما بدي شيء. وبكل كمان بكل بناية عندي إياها أو بالبناية هي نفسها يكون في عندي 3 سيارات، واحدة لإلي واحدة لأمي واحدة لإلي. يا ربي ما بدي بس هيك، هيك كمان كرت صغير يكون أفوت أحاسب على أي شيء بدي إياه من دون ما يعني أفاصل وبدي هاي الشغلة بهذا السعر وما بدي هيك يعني، بس هيك هذا الشيء يعني. أنا ما طالب شغلة كثيرة يعني، شغلة صغيرة كثير، مثل يعني مثل شو اسمه، مثل أي شيء يعني، مثل فيش الكهرباء يعني، ما كثير كبيرة الشغلة. يا ربي.